ندير معاكم un masque يبيض وينحي surtout les taches brunes اللي يجيو في وجهكم بسبه les boutons ولا كاين اللي يجيهم من الشمس et tout. Donc هاد le masque efficace ليهم. عندي بزاف ما تهليت في روحي، ni gommage ni masque ni والو. شغل نغسل وجهي الصباح ما نزيدش ندور ليه حتى العشيه، خلاص كي نجي حنرقد. Donc اليوم قلت c'est bon، اليوم un masque لازم و un gommage. Donc هذا واش فيه؟ انا حندير العسل الحرة صراحه، parce que كي ديري عسل اخرى ما كانش l'effet مليح. انا حندير العسل الحرة تاع الشهده تاع انفال اللي جابتها لي، merci beaucoup. حندير la poudre تاع الودعه من la marque Minature DZ، وحندير شوية قطرات تاع قارص برك، ما نكثرش بزاف parce que la peau تاعي sensible. ندير شويه، mais القارص والودعه très efficace les taches brunes، ما تصوروش قد ما efficace ليهم. دوك نخلطهم، نحط مغرف مغرف شوية هكا des gouttes ونخلطهم. Voilà la texture تاعو كيفاش تجي. تابليكي فيه وجهك واحد نص ساعة ولا انا راح نديرو نص ساعة ونشوف. هي normalement une heure، mais انا نجرب نص ساعة ونشوف مع وجهي، parce que وجهي شوية sensible للقارص. Donc نجرب ونقول لكم. Sinon اللي ما تلقاش الودعه هكا بودغ، تشريها حب normal وتهرسها.